ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. عايزه اقعد اتكلم معاكم كده شويه في حاجات محدش اصلا بيجرؤ ان هو يقولها. يعني فاكرين ان كان اكبر همنا مع شريك حياتنا هو ان احنا نختار لون الستاير او هنخرج فين يوم الخميس؟ النهارده بقت اكبر همنا ان احنا نعدي اليوم من غير ما نتخانق. والاسوأ من كده ان احنا بنفضل ساكتين طول السهره وكل واحد فينا باصص في موبايله وبيجز على اسنانه. احنا مش بس بنخلف اطفال، احنا احيانا بنخنق الحب اللي كان بينا بايدينا، بنسمي ان ده تضحية. صوت العالي اللي طول اليوم مش هو ده اللي بيضيع العلاقة، اللي بيضيعنا هو البرود اللي بينا، البرود اللي سكن قلبنا اساسا، والعتاب اللي بنفضل نقوله مع بعض طول اليوم، وشكرا دي اللي ما بقتش بتتقال. لو حاسه انك بقيتي مربيه وهو بقى موظف بنك ونسيتوا ان انتوا كنتوا حبايب، الفيديو ده هيحط ايدك على الوجع وهقولك ازاي تنقذي اغلى حاجه في حياتك قبل ما يفوت الاوان. لو مهتمة كملي الفيديو لغاية الآخر ويلا نبدأ. أول حاجة أنا كنت محتاجة أعرفها هو إيه اللي بيحصل. يعني ليه بحس إن إحنا جينا في مرة واحدة كده بقينا كأننا أغراب عن بعض؟ وده لقيته بسبب أول حاجة إن أنا بقيت أم مستهلكة. جسمي طول اليوم مشاع، الولاد يشدوا فيا، أروق أنضف أتعب رضاعة تنظيف، لما بيجي بالليل لمسة بس كده معينة بتحسسني إن ده حمل زيادة عليا، مش حب، حاجة تقيلة على قلبي ومش قادرة أعملها. تاني حاجة هو الأب المطرود، إن هو بيحس إن هو رقم 2 أو 3 في حياتك. البيت بقى كله أوردرات، هات لبن، غير الحفاضة، وطي صوتك، فغصب عنه هو كمان بيحس إنه ده مش بيته. والفخ بقى إن إحنا بننسى إن الأمومة دي وظيفة، لكن الزوجة دي كيان. لو لغيت الكيان علشان خاطر الوظيفة البيت كله هيقع. وده اللي هيخلينا نروح للنقطة التانية، إن اللي بيوجع العلاقة أكتر من الخناقة هو الصمت العقابي، إن ما بقاش فيه نقاش بينا. يعني كان امتى اخر مرة حكينا عن حاجة خوفتنا او هو حكى معاكي عن ضغط شغله؟ مش ان هو يقعد يقولك انا تعبان، انا مش عارف ايه، انت مش حاسه بيا، او انت تقولي نفس الحاجه. لا، انا بتكلم ان هو يكون فعلا بيحكي لك عن نفسه وانت كمان قادره تحكي له وهو عايز يسمعك. الحوار اتحول بينا للعيال ناموا جبت العيش، هنا العلاقه بتموت واحده واحده. فاحنا لازم نكسر الدايره دي فورا. طب نكسرها ازاي؟ هنعمل حاجه اسمها خطه الطوارئ. اول مرحله فيها هنكون لينا 20 دقيقة مقدسة، ممنوع تليفونات، ممنوع كلام عن الولاد، ولو اتكلمت عن البيبي تدفعوا غرامة. بصوا بقى، احكوا عن نفسكم، اتكلموا عن اول يوم مثلا اتقابلتوا فيه، عن فيلم شفتوه، عن حلم كان قديم عندكم، عن اي حاجة ممكن تخرجكم اصلا من الصمت اللي انتوا فيه ده، اي حاجة تنقذ العلاقة. تاني حاجة انك لازم تستعدي الانوثة اللي انتي ضيعتيها. مش هقولك بقى البسي سواريه وانتي اصلا هلكانة، بس هقولك افصلي. وهتلاقي فيديوهات كتير هسيبها لك في الديسكريبشن ازاي تعرفي تفصلي وتلاقي وقت لنفسك. حطي برفيوم، ريحتك اللي كان بيحبها حطيها قبل ما هو يرجع. لما يدخل من الباب بصي في عينيه كده بس 5 ثواني كاملة من غير ما تطلبي منه اي حاجة. ال5 ثواني دول هيغيروا كيمياء المخ كلها عند الراجل. وكمان هسيبلك في الديسكريبشن الفيديو اللي بيشرح عن الكيمياء ما بين الراجل والست، اللي بشرح فيه ازاي تفهمي جوزك بنسبة 100%. تالت حاجة نقدر نعملها لو مفيش امكانية للخروج او مفيش ميزانية او مفيش حد ان يقدر يشيل الولاد منكم، انتوا اعملوا سهرة، اطلبوا اكل دليفري غريب انتوا مثلا ما جربتوهوش قبل كده، او حلويات انتوا مش متعودين ان انتوا تجيبوها. اتفرجوا مثلا على ستاند اب كوميدي، اضحكوا. الضحك ده بيقرب المسافات اللي بينكم. ما تتكلموش عن اي حاجة تخص الاولاد او البيت في الوقت ده كله. الجزء الرابع وتعالوا نتكلم فيه بصراحة، العلاقة اللي بينا مش مجرد واجب، دي لغة احنا بنتصالح فيها كل الزعل اللي احنا بوظناه ما بيننا وبين بعض. فصرحيه مثلا بتعبك بدل ما ترفضي وتسكتي، قولي معلش انا بس محتاجه ان انا اتحضن بس النهارده، انا مش قادره، انا تعبانه. التقدير، الراجل محتاج يحس ان هو لسه مرغوب، مش بس ان انتي بقيتي ملولة منه. لو حس بكده هيشيل عنك شيلة الجبل، وهتلاقيه واحدة واحدة بيحاول ان هو يساعدك. طيب ازاي بقى انتي تقدري تحمي البيت بتاعك من تدخلات الناس اللي بتجيلك؟ يعني اكتر مشاكل بتبقى مضايقانا ان مش مثلا جوزي هو اللي مضايقني، لا ده اهله. عشان نكون متفقين احنا لازم المشاكل بتاعتنا تبقى جوه اوضتنا، يعني السويت والخناق الاطفال اللي احنا بنعمله مع بعض ده يبقى جوانا احنا بس، محدش تاني يعرفه حتى اولادكم. خليكي كده عامله زي الجيش مع جوزك ضد الضغوط، يعني مش جيش ضده، لا تكوني معاه. هو كمان واحده واحده هيتعلم انه ميطلعش سر بيته بره. ولو محتاجين تعرفوا ازاي جوازكم ما يطلعوش السر بره سيبولي في الكومنت ان انتوا محتاجينه، وانا هقول لكم عليه. خدته من استشاريه هينفعكم جدا جدا جدا، وفعلا فارق مع ناس كتير قوي.
وفي النهاية أكبر استثمار إنك تستثمري في الراجل اللي اختار إنه يكمل معاكي المشوار. ما تخليش عيال بتصوت يغطي على صوت دقات قلبكم لبعض. أنا عارفة إنك تعبانة وإنك مضغوطة، بس انتوا لسه اتنين. دلوقتي قوليلي في الكومنت أول حاجة هتعمليها النهاردة عشان ترجعي البنت اللي جوزك حبها. ولو الفيديو ده لمس قلبك ابعتيلي لجوزك كرسالة صلح من غير كلام، وبحبكم جدا. وما تنسوش تعملي لايك وسبسكرايب للقناة علشان تشوفي كل الفيديوز الجديدة اللي هنقدمها. واشوفكم الفيديو الجاي على خير. باي باي.